اذا هذه هي اخر فقره في هذا الريزومي، هي لي غاسين هما حلول المعادله اولا الجذور ديالها اولا كاين بزاف ديال الترجمات. المهم غاسين ديال ان بولينوم فلتكن واحد بي كتنتمي لواحد واحد كالي اكس، ونابيل ان غاسين دو بولينوم بي تو الفا تيل كو بي دو الفا يساوي زيرو. دابا عندك واحد بي كتنتمي ل اغ ولا سي، كنقولوا بلي ان الفا اولا كنقولوا على جميع الاعداد بحيث بي لذاك العدد مثلا بي كتساوي صفر، جميع الاعداد كيساوي فيهم ديك البولينوم صفر. ملي كتاخد ديك القيمه كتساوي صفر، فهذاك هو غاسين ديالها. نتمنى يكون مفهوم. تيوريم ديال دالمبرت تيوريم دو دالمبرت. سوا واحد بي كنتسمي ستيل اكس، اذا كانت بي كنتسمي ستيل اكس ان بولينوم نون كونستانت خاصهاش تكون كونستانت، فان هاد البولينوم بحد ذاتها على الاقل خاصها تقبل واحد الغاسين في السي، ضروري تقبل واحد الغاسين 100%. هادي تيوريم يعني ضروري تقبل واحد الغاسين في السي الا ما كانش كونستانت طبعا، يعني كزو هادي كونستانت. عندك فاكتوريزاسيون اي غاسين، دابا الضرب و غاسين. دابا عندنا واحد بي كنتمي لي اكس كالي اكس، وعندنا واحد الفا هو الغاسين ديالها. كنقولوا بلي انه كاين واحد كيو داله حتى هي بولينوم تيل كو هاد لكل اكس ينتمي لهذا الكا بي لي اكس كتساوي اكس موان الفا فهاديك كيو لي اكس، يعني قابل القسمة على كيو موان اكس موان الفا، كتعطينا واحد كيو لي اكس. لو بولينوم بي اي دي فاكتوريابل باغ اكس موان الفا. هاد بي دابا كنقولوا عليها بلي انها فاكتوريزابل باغ اكس موان الفا، يعني انها قابله للقسمه على اكس موان الفا. علاش؟ لان الغيست تساوي صفر. عندك هنا الكا ديال بليزيور غاسين، الا عندك بزاف ديال الغاسينات مثلا نعتبروا من الفا حتى الفا بي هما مجموع الغاسينات، اي بي غاسين ديستانك مختلفه ديال بي. لو بولينوم بي اي فاكتوريزيبل باغ اكس موان الفا اكس موان. هاد بولينوم بي كنقول بلي انها فاكتوريزيبل يعني قابل للقسمه على ديك اكس موان الفا 1 الفا 2 الفا 3 الفا 4 الفا 4 حتى الفا بي اكس موان الفا بي. هاد بي قابله للقسمه عليه. كيفاش قابله للقسمه؟ يعني لو غيست يساوي نول، نقولوا عليها غيست يساوي نول يعني قابله للقسمه. نومبر دو غاسين دان بولينوم دوغري ان. دابا قال لك عندك واحد بي كنتمي لكا اكس، واحد بولينوم نول خاصها تكون نون نول دو دوغري انفيريور او ايكال ان، بحيث الدوغري ديالها كتكون اصغر من او يساوي واحد العدد ان اللي كينتمي لان طبعا. هاد البولينوم خاصها تقبل على الاكثر ان ديال غاسين ديستانك، على الاكثر ماشي على الاقل، على الاكثر يعني ان لتحت مختلفين ماشي نفس، سواء ان كنتمي لان اي بي ان بولينوم دو دوغري انفيريور او ايكال ان. دابا عندك واحد ان ينتمي الى ان، واحد بي هي واحد حدوديه ديال الدوغري ديالها صغر من او يساوي واحد ان. دابا هاد اون سوبوسيد او موان الا كانت هاد بي كتقبل على الاقل يعني ان موان زان ان موان دو ان موان 3 ان موان 3 ماشي تهبط لتحت، يعني على الاقل ان موان زان ديال الغاسين مختلفين. فهاد البولينوم هي بولينوم نول، حيت ما كاينش شي بولينوم اخرى كتقبل ما لا نهايه من حيت دابا عندك بولينوم نول كتقبل ما لا نهايه من ما لا نهايه من الحلول. هي بولينوم نول تقبل ما لا نهايه من الحلول، وان موان زان حتى ما لا نهايه. يعني لا عندك ان موان زان قال لك تقبل ان موان زان كالدوغري ديالها هي ان وكتقبل هي ان موان زان، فاعرف بلي ان هذه هي بولينوم زيرو او نول.
deux fonctions polynômes sont égales إلى deux fonctions polynômes sont égales ont un nombre infini de points دوكا ces fonctions sont égales. دابا إلا عندك بي و كيو كيتساويو في مجموعة ما لا نهاية من النقط، فهاد الشي كيعني بلي أن الكوفيسيون ديالهم متساويين. خاص الكوفيسيون ديالهم يتساويو باش يكونوا باش يتساويو مجموعة من النقط بزاف في انفيني ديال النقط. لوغدر مولتيسيبيتي دون راسين قالك فلتكن واحد بي كنتمي كا دو اكس بي اون نون نول، مخصهاش تكون نول. عندك الفا غيكون غاسين او موان ار، يعني غاسين من الدرجة حل من الدرجة ار دو بي سي سيلمون سي إذا وفقط إذا كانت ديك بي هي فاكتوريزابل باغ إكس موان ألفا أس إر. إلا كانت هاديك بي كتقبل القسمة على إكس موان ألفا أس إر، هذا هو الشرط باش يكون هذا هاد ألفا هو غاسين دوغدر إر. أما ألفا هي غاسين دوغدر إر سلمون سي فاكتوريزابل باغ إكس موان ألفا في الشرط مي با يعني باش يكون بلوغدر إغ بالضبط خاص يكون تقبل القسمة على هذه بالضبط، وماشي على شي وحدة فوق منها. لونتيي إغ هي لوغدر مولتيسيبيتي دو غاسين ألفا. غاسين ألفا إي غاسين مولتيسيبي سي نون سي سون أوردر دو مولتيسيبيتي au moins جوج غاسين سامبل. قالك غيكون هاد غاسين ستة غاسين مضاعف باش يكون غاسين مضاعف سي سولمون سي مولتيسيبيتي اي او موان جوج على الأقل تقبلو كحل جوج مرات يعني غاسين سامبل سينون. وعندك هنا لوغدر مولتيبليسيتي اي فاكتوريزاسيون سوا بي ان بولينوم اي الفا ان غاسين de P d'ordre multiplicité R, il existe un polynôme R tel que كان واحد polynôme R tel que دابا عندك واحد P polynôme عندها غاسين ألفا دو P l'ordre ديالو multiplicité de R غتكون لينا واحد R بحيث إذا دخلتي فيها داك ألفا كتخالف الصفر، بحيث أن ديك P ل X كتقبل القسمة على X موان ألفا أس R فهاداك إغ على إكس، حيت إغ على إكس ميكتبش قسمة على ألفا يعني غيبقى هو. ثم عندنا آخر حاجة هي أوغدر مولتيسيبيتي أون ديغيفي دان بولينوم. إلا تكون واحد بي كنتمي لكيو لإكس إي بي نون نول إي ألفا كينتمي لكا لو سكالير عندنا واحد العدد ألفا إي غاسين دوغدر إغ دو بي سي سلمون سي كيكون في دوغدر إغ ديال بي إذا فقط إذا كانت بي ديال داك ألفا كتساوي صفر و بي بريم ديال ألفا كتساوي صفر، المشتقة ديال الثانية كتساوي صفر، المشتقة الثالثة ديال ألفا كتساوي صفر، الرابعة الخامسة السادسة متى كتوقف عند إغ موان زان. ملي كتوصل إغ موان زان خاص داك الشيء يساوي تا هي تساوي صفر، ولكن تزيد مازال لقدام لا، بحيث أن بي ديال إغ دوغدر إغ هنا كاين غير خطأ هنا خاص يديرو هنا إغ المهم بي دوغدر إغ ديال ألفا خاصها تخالف صفر. إذا هذه هي إذا في هذه الحالة فاش كيقبل المهم كيقبل هاد ألفا غاسين دوغدر إغ ديال بي. دابا كا دي غاسين سامبل، إذا كان عندنا دي غاسين سامبل سوا بي بولينوم إي ألفا أون دو سي غاسين كتكون واحد بي ان بولينوم و ألفا هو واحد من دوك الحلول ديالها. الوغ ألفا إي غاسين سامبل دو بي سي سولمون سي بي بريم ديال ألفا خالف صفر. هذا كيكون غاسين سامبل يعني كتقبلو واحد المرة فقط غاسين سامبل كتقبلو واحد المرة فقط
اذا سيسرمون سي الا كانت بريم ديال الفا كتخالف الصفر. كنتمنى يعجبكم هذا الشرح ديالي، ونتمنى منكم تشتركوا في القناه اللي مازال مشتركه، وما تنساوش ديروا لايك الفيديو وتشاركوا مع اصحابكم باش يستافد الجميع. ان شاء الله غنتبع هذا الشيء شي تمرين بسيط، المهم مجرد تذكير ولا QCM ولا شي حاجه بحال هكا. المهم غير باش ندعم لكم هاد الافكار اللي عطيتهم هنايا مازال ما فهمناش مزيان وصافي هكا. يلا متنساوش تشتركوا وديروا لايك للفيديو وشكرا.